كل النساء بدول العالم عم يكونوا يتمنى يكونوا مثل النساء الكرديات أو النساء بروجافاي كردستان، يكونوا نساء قياديات، نساء أبطال بساحات المعركة. قوات حماية المرأة ياباجي صارت قوة كل النساء تتمنى يكونوا مثلها. الكثير من البنات هلا الأوروبيات الرفيقات هلا تاركين بلدهم اللي الدول الأوروبية اللي نحن كلياتنا عم نقول إنه دول متحررة والنساء هونيك مرتاحات وما في مشاكل وفي هونيك أمن والمدن حلوة وما بعرف، عم نقنع حالنا بهالشيات. وعندنا حرب، عندنا الوضع مو مستقر، عندنا الوضع الاقتصادي بسبب الحصار متأزم، وعندنا ليش هالنساء الأوروبيات عم يجوا عم ينضموا للياباجي؟ ليش عم ينضموا لعمل المؤسسات؟ ليش عم يجوا على ساحة فيها خطر فيها موت؟ ليش؟ لأنه هون حسوا بطعم الحياة، بطعم المقاومة، شافوا فعلا النساء القياديات اللي يقدروا يحرروا كل نساء العالم من الجهل، من التخلف، من التبعية، من العبودية. عم يشوفوا الأحلام اللي هن أسسوها أو حاولوا يأسسوها عن طريق حركات تحرر النساء الأوروبيات الفامينيست. شافوا إنه هن ما وصلوا للنتائج المرجوة وما حققوا اللي هن بالدنيا، فشافوا بالمرأة الكردية، بالنساء القياديات بروجافاي كردستان، النساء الأمثل لقيادة المجتمعات لبناء عائلة ديمقراطية، لبناء مجتمع ديمقراطي. وخاصة بثورة روجافا شفنا شلون النساء بجميع ساحات النضال، إن كانت الدبلوماسية ولا السياسية وخاصة العسكرية، برقة اللي داعش أعلن قبل 2014 عاصمة داعش كيف انهارت تحت أبطال ومقاومة رفيقاتنا الياباجي. وكمان من 2014 لحد هاللحظة كيف هن بجبهات الحرب والنضال والمقاومة ضد الذهنية، ضد سياسات الدولة القومية، العادات والتقاليد، الأديان، تحت جميع المسميات عم تحارب وعم تناضل وعم تقاوم حتى توصل لبناء مجتمع ديمقراطي، مجتمع يكون سالم، مجتمع يكون كل المكونات، كل الأديان، كل القوميات فيه يعيشوا بشكل حر، بشكل كرامة، بشكل متساوي، يعيشوا مع بعض كنسيج متكامل، مو مكون ضد مكون تاني. كل المكونات، كل الأسنيات، كل القوميات يعيشوا بشكل متناسق متكامل كنسيج وطني، يعيشوا مع بعض. فمشان هيك شفنا كمان بشيخ مقصود بأشرفية شلون رفيقاتنا ضحوا وقرروا قرار الموت، قرار الشهادة، وما يسلموا المنطقة. شفنا الرفيقة اللي الذهنية الداعشية الوحشية شلون رفيقتنا زتوها من ثالث طابق. هاي لا قوانين حرب، لا أي قانون بالكون كله. إنسان ميت كرام الميت دفن، بس هن شو عم بيسووا؟ عم بيزتوا الجثث الشهداء المقاتلات اللي عم يقاتلوا من أجل حرية جميع الشعوب، شلون عم يلقوها من طوابق للأرض وعم يمثلوا بجثتها. هداك الداعش الثاني اللي قص شعر الرفيقة المقاتلة، هو يفكر إنه إذا قص جدولة رفيقة رح يكسر النساء، بس هن ما بيعرفوا إنه إرادة المرأة الكردية
وقوة المرأة الكردية والذهنية اللي عم بتحارب فيها المرأة الكردية تقدر تحارب وتقدر توقف بجميع هالذهنيات الفاشية، هالذهنيات المتسلطة، هالذهنيات الذكورية اللي بتستعبد المجتمع عن طريق المرأة. فمشان هيك المقاومة لازم تكون مستمرة، وخاصة بهالفترة اللي نحن عايشين فيها، بهالفترة الحساسة اللي مناطقنا كلها عم تتعرض لها. نحن كلها لازم نكون على قدم وساق بكل لحظة، بكل مؤسساتنا، بكل مجالات العمل ضمن مناطقنا. لازم نحمي الإدارة الذاتية، لازم نحمي مشروع أخوة الشعوب، لازم نحمي مكتسبات المرأة. الثورة اللي احنا قمنا فيها هي استمرار لحادثة 8 آذار، هي استمرار لمقاومة ونضالات النساء من 5000 سنة لحد هلا، هي استمرار للعنف اللي عم بيمشي على المرأة، وإلها كمان حادثة 25 تشرين يوم مناهضة العنف العالمي ضد المرأة. ونحن كنساء كل يوم عم نواجه جميع أنواع العنف، إن كان بمجتمعنا، إن كان عن طريق الابتزاز الإلكتروني، إن كان تحت مسميات العادات والتقاليد أو الدين. يعني جميع الأنظمة والسياسات والذهنية الذكورية رح تحاول دائما وأبدا تستهدف المرأة وتستعبد المرأة وترجع المرأة اللي هلا بثورة روجافا واللي قادتها بنفسها عرفت طعم الحرية، عرفت شو معنى أكون أنا موجودة بكينونتي بوجودي كمرأة مو تابعة للرجل، إن كان هالرجل زوج أو أب أو أخ أو حتى ابن أو حتى جار. فمشان هيك نحن كلياتنا لازم نواصل النضال، نواصل المقاومة، نحط إيدنا على وجداننا. بهالفترة الحساسة لازم ما حدا منا يتقاعس، وخاصة الحكومة المؤقتة اللي عم بنشوفها هلا مستلمة حكومة سوريا المؤقتة، عم تشيل النساء نهائيا، عم تهمش المرأة نهائيا. عم تشوفوا اجوا حطوا الدستور، حطوا المقررات، ساووا برلمان. كم هي عدد النساء بهالمجالس وهالبرلمان وهالدستور؟ ما في، رمزي 2 3. هن كمان بنفس ميزانية الحكومة المؤقتة. المرأة ما لازم تكون بساحات المعركة. ليش؟ لأنه لازم تكون بالبيت، يعني من حسب وجهة نظره. المرأة بما أنه ناقصة عقل ودين ما تقدر تصير قاضية. المرأة لأنه ما بتفهم شيء ما تقدر تكون سياسية ودبلوماسية. هاي هي تقربات الحكومة المؤقتة للمرأة ولا لا لا لوجود المرأة ولا ذهنية المرأة. عم بتشوفوا هلا تقول هالحكومة تقول نحن ما بنعترف بالرئاسة المشتركة. عم يقولوا لازم يا فجي ما يكون ضمن قوات الجيش السوري، لازم الأسايش المرأة ينحلوا ما يضل حدا منهم موجود. ثورة المرأة حتى نقدر نحافظ على مكتسبات ثورة روجافا. فهذا اللي مطلوب هلا منا، نكمل طريق الرفيقات اللي ضحوا بنفسهم مشان نحن نعيش هاللحظات. لازم نحن نمشي على نفس الطريق بقوة، بصلابة، بإرادة، ما نتراجع خطوة لورا حتى نوصل للأهداف اللي نحن بدنا إياها. نحن ناضلنا كتير ودفعنا كتير وضحينا كتير، مو بس بثورة روجافا، صار 45 سنة عم نضحي بأرواح، عم نضحي ونفدي يعني مكتسبات كتير، فلازم نحافظ عليها.
روجا هشتي آداري روجا جنين جهانية وروجا جنين جناهم كابيروس تكن بتايبتي جنين كرد أف دجنا كديروكية أم نخوازن تكس بيرو جيل جنا بداوي بك وأم دخوازن أفروج حتى داوية أفروج ورا بيروس كرن لجنا طباهي وهر يك ودخوازة كزيا جنا كمجي بك ليب هزارة جناوي شين ورن وجين جيان آزادي